Sabah al-khair, j'espère que vous allez bien. Nous sommes le 29 septembre 2020. معكم محمد علابو وتتسمعوا l'épisode رقم 3 saison 1 ديال البودكاست More in the Morning. هاد الابيزود هذا يقدر يكون اسهل ابيزود غادي ندير حيت غادي ندوي فيه على شنو طرا لي البارح وشنو تعلمت البارح بارابور لكيفاش انا تنبيع لي سيرفيس ديالي. دونك البارح مع ستة العشيه مشيت لا ديرنيير ريونيون كليون ديالي ولا ديرنيير ريونيون كانت افيك ان كليون بوتونسييل. دونك هاد الشيء هذا مازال ما عارفش واش يخدم معنا مازال ما عارفش واش يسني معنا ولا لا. J'ai fini par signer vers la fin de la réunion, mais فاش كان هادشي هذا خارج il m'a dit un truc اللي تنسمعو من عند بزاف ديال لي كليون بوتونسييل اللي هو تتبان عارف شنو تدير. دونك هادشي بيان سور سي با غيالمون واش انا عارف شنو تندير ولا لا مازال ما بديناش الخدمه مي تيشوف فيا تقول لي تتبان عارف شنو تدير تتبان تو ميتريز طون دومين. وبديت نخمم شنو هما الحوايج اللي تندير دورون سي ريونيون كوميرسيال اللي تيعطيو لامبرسيون لهاد لي كليون هادو انني فريمون عارف شنو تندير وهما هاد ثلاثه ديال الحوايج. الحاجه الاولى اللي تندير قبل ما نمشي نابورت كيل ريونيون افيك ان كليون بوتونسييل هو بعدا جو في ما ريشيرش تنقلب على كاع لي شيفر كاع لي ستاتيستيك كاع لي انفورماسيون اللي خصني نعرف على لو كليون على لو كونكورون ديالو على المارشي قبل ما نمشي نتلاقى معاه. دونك فاش لو كليون تيشوف فيا راني تنعرف لونتربريز ديالو مزيان تنعرف كاع لي كونكورون ديالو مزيانين تنعرف كاع لي ستاتيستيك ديال لو مارشي تنعرف لا توندونس المارشي جوج الحوايج بعض المرات حتى لو كليون براسو ما تيكونش عارفهم اي اون بلوس دو سا تنعرف كاع لي شيفر ديالي qui sont relatifs à ma mission avec le client. Donc, les taux de conversion en moyenne sur le marché, le nombre de recherches ou le nombre d'impressions moyens sur le marché, les coûts d'acquisition sur le marché, et tous les chiffres devant le client, je peux les valider soit via des sources, soit en faisant un audit sur son site. Donc, quand le client t'échauffe des chiffres qui sont derrière supportés par la data, bah là ça me donne un air d'expert où le client تيثق انني vraiment réellement تنعرف علاش ندوي وماشي غير تنخربق. الحاجه الثانيه اللي تندير c'est que je fais plutôt du conseil commercial que de la vente. بمعنى تنجلس مع السيد او اليوم نبدا نبيع ليه راسنا ونبيع ليه لونتربريز ولا لي كليون اللي خدمنا معاهم تندير بحال راسي ديجا مون كليون وتنحاول ايدونتيفي معاه les problèmes اللي عند l'entreprise ديالو qui sont relatifs bien sûr à notre mission et à notre domaine d'expertise وتنحاول نبدا ديك ساعات تلقى معاه دي سوليوشن et quand سيد au bout d'une heure au bout de 30 minutes تبدا تعطيه des solutions réelles à des problèmes اللي شهرين 3 شهور هو حل فيهم ديك ساعات il reconnaît vraiment ton expertise. الحاجه الثالثه اللي فريمون تندير بزاف c'est que تنحاول éduquer الكليون ما تيخلانيش نخدم الجارغون مع ان كليون بوتونسييل ولا حتى مع ان كليون اللي خدمني معاه دوبي لونطون وما تيخلعنيش انا هاد السيد هذا ما يفهمنيش علاش ندوي باسكو جينيرالمون سي لوبورتونيتي باش انا نشرح ليه دو كوا جو بارل باش نسامبليفي ليه الجارغون et quand le client se rend compte que durant la réunion il a découvert plusieurs trucs واكتشف معايا شي حوايج وتعلم شي حوايج با لا il est sûr qu'on est des experts وماشي غير تندويو في الهضره الخاويه وبصح عارفين علاش تندويو. دونك ثلاثه ديال الحوايج. الحاجه الاولى هو essayer toujours de chercher ton client ses concurrents et son marché باش ملي تجلس قدامه تدوي معاه t'as des chiffres t'as des statistiques t'as des informations avec les preuves derrière. الحاجه الثانيه هو essayer toujours de faire plutôt du conseil commercial que de la vente pure et dure. عاود ما تبيع ليه راسك حاول تلقى له الحلول للمشاكل ديالو parce que c'est là où le client va vraiment te faire confiance. الحاجه الثالثه والاخرى هو essaye toujours d'éduquer ton client, essaye toujours de lui expliquer qu'est-ce que tu fais, c'est quoi ton processus, c'est quoi ton industrie, et quitte à utiliser un peu de jargon, باش يفهم vraiment que راكم عارفين خدمتكم وعارفين شنو تديروا. Avant de vous laisser, بغيت نجاوب على اول كيسيون صلات لي البارح في انستغرام. البارح في انستغرام قلت لكم اللي عنده شي كيسيون par rapport au business, à la carrière, à la technologie, qui me l'envoie sur Instagram. واول كيسيون كان وصلتني من عند ياسين qui a 20 ans. ياسين m'a posé la question ديال شنو هو الحاجه الوحيده ولا اول حاجه خص يتعلم شي واحد باش يبغي يتلونسا في البيزنس. على كيسيون الصراحه توصلني بزاف. لا ريبونس ديالي ديما هو الا بغيتي تلونسا في شي بيزنس اول حاجه خصك تخمم تعلمها هو كلشي على داك لاندستري اللي باغي تبدا فيها. باغي تبدا ان بيزنس في الماركتينغ tu dois être le meilleur marketeur في المارشي. بغيتي تلونسي شي حاجه على التكنولوجي tu as besoin d'être le meilleur développeur في المارشي. Tu veux lancer quelque chose dans l'agriculture parce que تعرف كل شيء في l'agriculture. بغيتي تلونسا في بي تي بي etc. بزاف ناس غادي يقول لكم sales, بزاف ناس غادي يقول لكم je sais pas finance, je sais pas quoi, mais vraiment le vrai point différenciateur ما بينكم ما بين n'importe quel entrepreneur اللي غادي يبدا في الميم industrie que انت
هو شحال تتميتريزي هذيك لاندستري. That's it for today. الله يعاونكم. Passez une très bonne journée. Et on se donne rendez-vous demain, même heure, 8 ديال الصباح. Bye bye.